من هم الشركاء في مسألة هذا الإصلاح؟ طبعا الإصلاح بيبتدي من الذات. مهم. يعني أنت الليلة لو ما بدأت بنفسك ما ممكن أنت تصلح الآخرين. نعم. لابد أنت تبتدي من نفسك وتتدرج. يعني الليلة لو الناس بيفتكروا إنه الحكومة الموجودة الآن أو اللي بعديها أو اللي بعديها أو التالية أو السابقة ما في إصلاح بيتم لو ما نحن قدرنا أصلحنا أنفسنا في البداية. نعم. وتدرجنا بعد ذاك إلى التفاصيل الثانية. طيب مقصود بقى يعني نحن نصلح أنفسنا مثلا أنا كمواطن الآن سوداني المطلوب علي شنو حتى أحقق هذا المفهوم؟ أول حاجة معرفة الحقوق والواجبات. دي الحجر الزاوية الأولى في الإصلاح. نعم. يعني أنت لو ما بقيت عارف حقوقك وين ما حتقدر تقوم بأي إصلاح. صحيح. يعني أنت الليلة شايف في كوشة قدام بيتكم، لو أنت ما عارف إنه والله الكوشة دي مفترض إنك أنت تمشي تتكلم مع الناس المحلية عشان ينزلوها، فبتبقى المسألة أنت ما قمت بعملية إصلاح. ما هي الحكومة البراهة اللي بتقوم بمسألة الإصلاح يعني؟ أيوة، الإصلاح لازم عنده شركاء. الشركاء هو الإنسان بنفسه. واول عمليه في الاصلاح هي بدايه بالاشخاص ذاتهم اللي هم بيقوموا بالاصلاح. نعم. طيب